لأنه وسخ رادي وسخ. شو بابا؟ انكسر لأنه قلت لك هدول مو original. طيب. قلت لك انا جيب ال original بتنبسط وانت عم تلعب فيه، ما سمعتني. انتبه يا رادي، يا عمري، يا حبي، يا حياتي انت، يا حياتي. ايه. شايفك. رادي حبي، تعطيني بوسة على راسي. أنا عمري كله هديتك إياه، ما بستنى لك، أنا اللي بستنى يا عمري، يا حياة قلبي أنت، يا عمري، يا عمري الأول والآخر. تفضل. طيب. انتبه رادي، انتبه، في اولاد كثير هون صغار. ها عم يزتوا فتاش الاولاد، روح من هون احسن لك بابا، هون ما في اولاد. على الهبلة قديش هيك هبلة، الله يعطيك شو هبلة. حولها كمان بابا، هي حولها وهبلة وما بتفهم. انت عم تبعد عنها وهي عم تقرب على السيارة. هي هي بابا، هي قدام منك اللي عم تحكي هبلة، انت بتبعد عنها وهي بتقرب عليك. يا عمري، ايه شو عم تساوي اليويو تبعك؟ وين عم تفكر؟ قلي شو عم تفكر؟ شو عم تفكر؟ أنا بعرف إذا أنت عم تفكر بشي. ها بابا، إذا بدك تنزل من السيارة صفها هني، هلا بيطلعوا لك عليها الأولاد الصغار هون. طب روح صفها هني. خلص تعال سوي لك، سوي لك يا أنا. انتبه بابا يا عمري. الهبلة راحت. مين هاي؟ أنا ما قلت لك لا تصف سيارتك هون، قلت لك ولا ما قلت لك؟ ها؟ انزل قل له على مهلك، قل له انزل من سيارتي بس. يلا بابا يلا. رادي بابا صف سيارتك هني يا رادي يا بابا. راجي هلا الاولاد بدهم ينزعوا لك سيارة، اطلع بسيارتك وصفها هني. رادي يلا سوق يلا. ها انا بسوي لك اياها، روح يلا من هون يلا. انتبه. تعال رادي صفة هون، رادي رادي هون صفة وهي اليويو، تعال هون. ايه لك عن تمك، ما عم تلعب بالارض هلا وباليويو تبعك. لفه كمان يلا. لك انت يويو عمري. عمري بردان. يعني شلون بردان يا عمري؟ بالسيارة ما في جاكيت؟